اليوم رح اعطيكم رأيي بمنتجات سيلفلس باي هيرم. اشتريت هيدي المنتجات من اليوتيوبر هيرم المشهور، فاستخدمتها من دون ما اقرا اي شيء عنها اونلاين. رحت اشتريتها وجربتها لمدة شهر، بعدين قريت عنها وتفاجأت بكتير قصص من بعد ما استخدمت هيدي المنتجات. خليكم معي تعرفوا رأيي قبل ما تشترون. إذا هيدي أول مرة تحضروني، أنا جوزيف، انتو على سكنفيتس هي قناة بنحكي فيها عن عناية البشرة والعناية بالنفس، فأكيد اشتركوا بالقناة وكمان اكبسوا على جرس تعرفوا عن كل فيديو جديد أول ما ينزل. أول شي بدي أوضح إنه أي آراء بعطيها اليوم هي بناء على تجربتي الشخصية مع هيدي المنتجات، ومنا أي انتقاد لهيرم نفسه. بالعكس، كلنا بهيدا المجتمع عناية البشرة بنحب بعض وندعم بعض، فما عندي أي انتقاد شخصي لهيرم، بس عم بعطيكم رأيي الشخصي بهالمنتجات وبتركيبتهم وبالتسويق تبعهم. رح بلش هيدا الفيديو مع شرح عن مبادئ شركة سيلفلس باي هيرم وشو رأيي بهيدي المبادئ، وننتقل بعدين للمنتجات اللي حبيتها أكتر شي للمنتجات اللي حبيتها أقل شي. وحتفاجئ إنه المنتج اللي حكيت عنه على انستغرام إنه بحبه كتير، لما قريت عنه صرت هلا اقل شيء بحبه. فخليكم معي للاخر تعرفوا شو هو هيدا المنتج. اول شيء بدكم تعرفوا انه سيلفلس باي هيرم هي تحت شركه ذا انكلست. شو بيعني هيدا الشيء؟ بيعني انه هيرم ما عمل هيدي الشركه لوحده، عملها بالتعاون مع ذا انكلست، فهن مختبراتهم يلي ركبوا هيدي المنتجات. فاذا بتحبوا منتجات ذا انكلست حتحبوا هيدي المنتجات، لانه حتكون التركيبه مشابهه، حتكون مكونات مشابهه بمصدرها، فكتركيبه قد هي بسيطه. هي طبعا بتكون نفس الشيء مثل ذا انكلست، بس طبعا هيرم عطيها فكرته الشخصيه حنحكي عنها هلا. اذا بتلاحظوا على منتجات سيلفلس باي هيرم في رسومات للطبيعه او حتى لبير مي، هيدا لانه كل ما تشتروا اي منتج من سيلفلس باي هيرم بتروح نسبه من المبيعات لدعم مشاريع خيريه لهيدي القصص يلي هيرم بتهمه شخصيا. فهيدي من القصص يلي هيرم كانت بهمه تكون بمنتجاته. الفرق الثاني بين منتجات هيرم ومنتجات دي انكلست هو طريقه تسميتهم. فكل منتج من هيرم بالاسم تبعوله في مكونين. اول مكون بيكون واحد مشهور معروف عليه كتير دراسات مثل نايسيناميد بهيدي الحاله، بينما المكون الثاني بيكون مكون طبيعي مستخلص طريقه تكون اخلاقيه، وهذا الشيء بهمه لهيرم شخصيا. فحتلاحظوا انه بكل هالمنتجات عندنا هالطريقه تسميه، مكون اول واحد بيكون معروف والثاني بيكون اكثر مكون طبيعي. للي عندهم بشرة حساسة وما بيحبوا العطور حتنبسطوا تعرفوا انه منتجات هيرم خالية من العطور ومن الزيوت الاساسية، وهذا الشيء بديهي لانه هيرم هو بنفسه ما بيحب العطور والزيوت الاساسية. فكما انه ذا انكلست بالعادة ما بيكون عندهم عطور وزيوت اساسية، فهذا التعاون كتير له معنى ومناسب. شخصيا ما عندي اي مشكل مع العطور، كنت قبل خاف منهم ونبه منهم، بس اذا انتم شخصيا ما عندكم مشكل مع العطور، أكثرية الأشخاص ما عندهم مشكل مع العطور. فشخصيا تقبلت إنه حب العطور وبستمتع فيهم، بس كل واحد عنده رأيه الشخصي، وهيدا الشيء كلنا عم نتقبله. من مبادئ سيلفلس باي هيرم هي الشفافية، وبالتحديد نسب المكونات اللي موجودة بكل منتج. وهيدا الشيء حلو، نفس الانكلست بحبوا يخبروا نسب المكونات، وفي عالم بتهمها تعرف، بس بنفس الوقت في شوية تضليل بهالمكونات، فجربوا تقروا دائما كل التفاصيل على الموقع تعرفوا بالتحديد النسبة الصحيحة. حاشرح بس احكي عن منتجات معينة شو هي المشكلة بهالنسب، ولا هي ما تكون مضللة. اما اخر شيء بدي احكي عن السعر، لانه كتير اشخاص انتقدت هالمنتجات انه هي غالية بالنسبة لمنتجات دي انكلست، لانه مثل ما بتعرفوا دي انكلست منتجاتها رخيصة وهي نفس المصنع، فعالم تتفاجئ انه ليش هالمنتجات هي اغلى من شركة دي انكلست. بالنسبة إلي سعر المنتجات هو بديهي، لأنه إذا أنا اليوم بدي أدعم هيرم بدي أعرف إنه هو عامل هيدي الشركة مع ذا انكلست، فلما أشتري منتج نسبة حتروح لذا انكلست نسبة لهيرم، فهن مضطرين يعلوا السعر شوي لحتى يقدروا إنه يعطوه لهيرم نسبة من المبيعات تكون مناسبة له. ثانيا، نسبة من هالمبيعات عم تروح لجمعيات خيرية، فبنفس الوقت عم بدعم هيرم وعم بدعم هيدي الجمعيات. فهيدا قرار شخصي لكل واحد، إذا بهمه هيدا الشيء يدعم هيدي الشركة. شغلة تانية بتأثر على هيدا السعر هو تواجد هيدي المنتجات بسيفورا حول العالم من أول ما نزلت. فليش هيدا الشيء بيعلي السعر؟ لما حدا يحط منتجاته بسيفورا بتكون تعرفوا إنه اي مكان مثل سيفورا بياخد نسبة من المبيعات، في يكون بين 40% ل 60%. فهيدا الشيء طبعا عاملين حسابه انه عم بيحطوا هيدي الاسعار، فكله على بعضه بيعمل هيدا السعر الموجود اليوم.
هلا رح اعطيكم رايي بكل المنتجات بهيدي المجموعه، حبلش باكثر شيء حبيته وانهي باقل شيء حبيته. انا اشتريت كل هالمجموعه لحتى اجربها بطريقه المستهلك، من دون ما اقرا عنها على الموقع، من دون ما اشوف فيديوهات من هايرم عم بيشرح عن هالمنتجات. فكان رايي اول شيء مختلف عن ما صار هلا، لانه بعد ما قريت عنهم صار عندي شوي راي مختلف وفهمت ليه منتجات معينه ما عم تعطي النتيجه اللي كان بدي اياها. فخليكم معي الاخر تعرفوا شو هو بالتحديد هيدا السبب. اول منتج هو المرطب واسمه ناياسيناميد اند ماراكوجا. فطبعا من الاسم حتعرفوا ليه حبيته، لانه في ناياسيناميد. فتركيبته على البشرة أول شي هي كتير خفيفة، بمد بسهولة، بمتص البشرة بسرعة، فكتير مناسبة للبشرة الدهنية والمختلطة. بالنسبة للمكونات عنا 5% من الناياسيناميد، وهي نسبة مناسبة جدا للناياسيناميد، ما نحتاج لأكتر من هيك لأنه الدراسات هي على هيدي النسبة. في مكونات تانية بتروق البشرة وبتصلحها، وهيدا الشي بدنا إياه بمرطب. فإذا بدكم تشتروا مرطب كتير خفيف وكتير لطيف للبشرة الدهنية البشرة المختلطة، حتنبسطوا بهيدا المرطب. حتى لو عندكم بشرة معرضة للحبوب حتحبوا هيدا المرطب. تاني منتج حبيته هو هيدا السيروم المؤشر واسمه مانديليك اسيد اند رايس بران. واللي مضحك بهيدا السيروم انه اول شيء كنت بعتبره من اقل المنتجات اللي بحبها بهالمجموعة، لسبب واحد اللي هو ريحة المنتج، لانه هو ما فيه عطور، فريحته بدها وقت حتى الواحد يتعود عليها. عنده ريحة شوي قوية، ما حدا عم شوف التعليقات ما حدا كان بيعلق عليها، بس شخصيا في بهيدا السيروم ريحة. هلا تعودت عليها، بس بالاول كنت ما حب استخدمه لهيدا السيروم. فلما قريت عنه اونلاين وعرفت شو في مكونات كتير، تحمست عليه استخدمه زيادة وانبسطت فيه. فهيدا الشيء فرجيكم انه ما فيكم تعملوا رأي بس على تجربة المنتج او بس على تقروا عن المنتج بمكوناته. لازم الواحد ايام يجرب ويشوف تركيبة المنتج على البشرة تيعمل رأي كامل، من دون ما يكون عنده رأي من قبل ما يجرب المنتج. وهيدا الشيء كان بدي اعمله لحتى اجرب المنتج قبل ما اخد رأي عنه لما اقرا عنه. قبل ما استخدم هيدا السيروم كنت مفكره هو بس مؤشر مانديليك اسيد. المانديليك اسيد هو نوع من احماض الفواكه يلي هي الالفا هيدروكسي اسيد AHA، يلي بتعتبر كتير لطيفة. فطبعا هو اخف من الجلايكوليك اسيد واللاكتيك اسيد، فهو بيعتبر كتير مناسب للبشرة الحساسة، يمكن المراهقين اللي اول مرة بيقشروا بشرتهم، فكتير مناسب. كمان عنا ال PHA يلي هو نوع من الاحماض يلي بتقشر وبترطب بنفس الوقت، فهيدا كمان كتير حلو وكتير جديد بالعناية بالبشرة. وعندنا كمان ال BHA اللي هو الساليسيليك اسيد بنسبة 0.5%. فعندنا مجموعة من الاحماض بتشتغل كلها مع بعضها بطريقة لطيفة. فلما عرفت انه في كل هالاحماض وبمنتج كتير لطيف وما بحس انه بزعج باي طريقة ومناسب للمراهقين، لقيت انه هيدا السيروم عن جد كتير مميز. هلا تركيبته كتير مائية، فعلا بتحسوا كأنه تونر على شوي، ففيكم تستخدموه كأول خطوة من بعد الغسول. فصراحة بالنسبة إلي هيدا منتج كتير حلو. من بعدها عنا الغسول يلي اسمه سانتالا اند جرين تي. وبالنسبة إلي ما كان في لزوم أقرأ زيادة عن هيدا المنتج، لأنه كتير واضح من اسمه أنه هو غسول لطيف، وظيفته أنه يصلح البشرة ويروقها. لما نستخدم أي غسول البشرة تبعنا ما حتحب هيدا الشيء، لانه مع انه غسل البشره بالغسول هو شيء مهم تتخلص من الاوساخ، من الميك اب، من واقي الشمس، بنفس الوقت عم نتخلص من زيوت اساسيه يلي البشره تبعنا بتعوزها. فلازم دائما نستخدم غسول يكون لطيف مثل هيدا، بيكون في مكونات بتصلح البشره وبتروقها بعد ما نغسلها. ومبين من اسمه انه هو في مكونات بتروق البشره مثل سنتلا ازياتيكا والجرين تي اللي هو الشاي الاخضر. تركيبة هيدا الغسول كتير لطيفة، بتحسوا حتى انه هو بيرطب هو عم بينظف، لانه في جليسرين، فكتير صعب حدا ما يحبه. حتى البي اتش تبعوله 5.5 مثل البشرة، فما بضايق البشرة بأي طريقة. هلا يمكن حدا ما يحبه اذا بحس انه ما بينظف بطريقة كافية، اذا حدا بيحط ميك اب يمكن يحس انه لوحده منه كافي. باي حاله انا بنصح لما بدكم تشيلوا اخر النهار تشيلوا الميك اب واقي الشمس، تعملوا تستخدموا غسولين لحتى تخلصوا من كل هالاوساخ. هلا هيدا الغسول نزل عندي باللائحه بالقصص اللي بحبها من وراء شغله وحده اللي هي طريقه التعليب. شركة سيرفيس باي هايرم فكرتهم كمان انه يكونوا كتير صديقين للبيئة، فكل منتجاتهم قابلة لإعادة التدوير، اللي بخلي المنتج مثل هيدا يكون تعليبه شوي فقير. خاصة
الطبقة تبعوله حسيت انه بتنزل اكتر من اللزوم، يعني كتير واسعة اول شيء، وبجرب ايام حط كمية قليلة بس بينزل كتير. ولاحظت هيدا عم بتصير معي يوم بعد يوم، كل مرة بجرب انه انزل شوي منه وعم بيطلع كتير. كتير عالم اشتكت انه عم ينكسر كمان معهم. اذا بتشوفوا التعليقات على الصفحة، فبحس المستقبل عم يغيروا طريقة التعليب لهيدا الغسول، لانه صراحة شوي فقيرة. هلا بدي احكي معكم عن الشفافية بالنسب بمنتجات سيلفلس باي هايرم. مثل ما وعدتكم، اذا بتقروا على الموقع عن هيدا الغسول بتشوفوا انه في 5% من تركيبة الشاي الاخضر. فاذا حدا هون ما كمل قرايه بفكر انه هيدا الغسول فيه 5% من الشاي الاخضر، بس لما تكملوا قرايه بتلاحظوا انه بعدين كاتبين وموضحين انه في 0.25% من الشاي الاخضر. فهون صار في عالم عندهم شويه مشاكل بالشفافيه يلي ما عم تكون كتير واضحه. خليني اوضح. لما يقولوا جرين تي كومبلكس او تركيبه الشاي الاخضر، التركيبه هي مجموعه مكونات بتعمل هيدي التركيبه. لما يكون تركيبة الشاي الأخضر بيكون في مكونات تانية جوات هالتركيبة غير الشاي الأخضر، فيها تكون حتى مي. فلهذا السبب مع أنه هن كاتبين 5% من تركيبة الشاي الأخضر، هو فعليا في 0.25 من الشاي الأخضر. الشفافية هي شيء حلو، بس بدنا ننتبه لما هالشفافية بالنسب بتعمل ضياع للمستهلك وما بقى يفهم شو عم بيصير بالتحديد. وبالنسبة للنسب، ما في لزوم يكون في نسبة عالية من الشاي الأخضر بأي منتج لحتى يعطي النتيجة اللي بدي إياها. في يكون في نسبة خفيفة وفعالة لحتى يكون لطيف هيدا الغسول ويشتغل. فهون بننتبه شوي على التسويق اللي بيصير ببعض المنتجات. من بعدها عنا سيروم الريتينول اند رينبو الجي. يلي ما بيعرف بشكل عام، الريتينول هو مكون من مشتقات الفيتامين اي، اللي معروف انه في ورا دراسات انه بيقدر انه يحارب التجاعيد وكمان يخفف من حب الشباب. هلا وظيفة الريتينول بهيدا السيروم حسب الشركة هو مش لتخفيف التجاعيد ولا حتى محاربة حب الشباب. وظيفته هون هي لحتى ينعم البشرة. مكتوب انه في 2% من تركيبة الريتينول اللي هي فعليا 0.2% من الريتينول. فبهالنسبة هو بيعتبر للمبتدئين بيعتبر كتير خفيف ولطيف. عدا عن الريتينول بهيدا المنتج عنا ترانكزاميك اسيد يلي بخفف التصبغات، في عنا مكونات تانية بترطب البشرة. بس بالنسبة إلي كمنتج المفروض انه ينعم البشرة، بفضل لو كان هيدا فيتامين سي. كمبتدئين اذا حدا بده يكون مبتدئ بالريتينول هيدا الشيء جيد، بس بعمر المراهقة ما بعتقد في لزوم فوت ريتينول بهذا العمر. بفضل لو كان فيتامين سي بالنسبة لي شخصيا، بس إذا بتحبوا تفوتوا ريتينول على حياتكم بلشوا بالريتينول، هذا بيعتبر مناسب. أما آخر منتج وأقل منتج حبيته هو هيدا السيروم اللي اسمه ساليسيليك أسيد أند سي كالب. يلي بتابع القناة بيعرفني أنا من محبين الساليسيليك أسيد، وبشرتي معود عليه لأنه بيساعدني أنه يحميني من الحبوب ويخلي أي حبوب عندي يروحوا بسرعة. فكنت كتير متحمس على هيدا المنتج وحكيت عنه على انستغرام ستوري، وكنت اكيد انه حيكون من المفضلين عندي بهالمجموعة. فطبعا مثل ما قلت انا ما قريت عن المنتج، بس تكلت انه مكتوب على اسمه ساليسيليك اسيد، وتوقعت انه حيكون في بين 1% ل 2%. توقعت حيكون في نسبة عالية، فكنت عم بستخدمه وعم بيطلع لي حبوب، وقلت انه بركي من الستريس، بركي تعبان هالفترة. وما توقعت انه طلعت انه انا غلطان، انه في بس نسبة 0.5% من الساليسيليك اسيد بهيدا المنتج. فبما انه بشرتي معودة على 2% ما كان هيدا مناسب لإلي، وكانت غلطتي انا انه ما قريت قد هو في نسبة. بس بالنسبة لمنتج اسمه ساليسيليك اسيد توقعت انه يكون في نسبة على القليل 1% لحتى تعطي النتيجة اللي بدي اياها شخصيا. عدا عن الساليسيليك اسيد في عنا ناياسيناميد بنسبة 5%. في عنا كمان السكينيك اسيد اللي هو مكون ما في كتير دراسات ورا، بس الانكلس كتير مصرين عليه. بالنسبة إلي هيدا السيروم ما كان في لزوم، لأنه في 0.5% يلي هي نسبة واطية بالنسبة إلي شخصيا، خاصة أنه في منتج تاني في نفس النسبة حتكون نفس الفعالية كمؤشر اللي هو المندليك أسيد. وكمان بالنسبة للنياسيناميد في عندي المرطب النياسيناميد. فهودي مع بعض بيكفوا لوحدهم من دون هيدا المنتج، لكن في يستغني عنه. فساليسيليك اسيد انا بستغني عنه شخصيا، وبخلي المندليك اسيد والمرطب. وهيدا كان رايي بكل منتجات سيلفلس باي هايرم. طبعا هذا رايي الشخصي، وكل الحب لهايرم، بتمنى له كل التوفيق بشركته. اذا حبيت هذا الفيديو بسوا على اللايك. بشوفكم بالحلقه الجايه. باي باي.